أهلا بكم في مدينة فلورنس. أكثر من 700 سنة، وهي لحد الآن أكبر قبة مبنية من الطابوق في العالم. فخلونا نروح نزورها، وبعدين من نطلع نكمل الأماكن السياحية الموجودة في فلورنس، ومن أهمها هذا الجسر. هسه نبدي نصعد 463 درجة. بس الممر قام يصير بعد أضيق وأضيق. هسه احنا بالضبط قاعد نمشي على القبة ودنا نصعد لي فوق. اعتقد ما بقى شيء. من هنا نصعد ونشوف المنظر مال مدينة فلورنس. Wow wow، يعني فعلا تسوى 463 درجة واحد يصعدها ويشوف هذا المنظر على مدينة فلورنس كلها.